المكث. على أي حال ما وجدت حديثا صحيحا يمنع الحائض من دخول المسجد، وأنا أتبنى جواز دخول الحائض المسجد، وهذا قول ابن حزم والمزني الشافعي والشوكاني والصنعاني وإبراهيم ابن الوزير كذلك، وابن المعاصرين القرضاوي والشيخ الزرقاء رحمه الله والشيخ الألباني وغيرهم كثر ممن أباحوا للحائض دخول المسجد، لأنه ليس هناك دليل صحيح. وعلة منعها من المسجد وخشية ترويج المسجد، وهذه العلة أصبحت منتفية. فأنا لا أرى مانعا من دخول الحائض المسجد، لكن عند الشافعية يحرم دخول الحائض المسجد على سبيل المكث أو التردد بغير عذر، وكذلك الجنوب. استثنى الشافعية الكافر، قال الكافر له أن يمكن من المكث في المسجد. قلنا سبحان الله، وهل يخرج الكافر من جنابه؟ هل يخرج الكافر من جنابه؟ وهل تخرج الكافر من حي؟ إذن ما وجه الاستثناء؟ لذلك ابن حزم قال حتى بالجنوب يجوز له أن يدخل المسجد. ابن حزم وله أدلته على ذلك، منها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأسر الكافرين في المسجد، ووجه الآية توجيها آخر. على أي حال نحن مع الشافعية الآن ندرس فقه الشافعية. قال بعد ذلك وخرج بغير النبي صلى الله عليه وسلم له أن يمكث في المسجد ولو كان جنبا. هذه خصائص النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم له خصائص، قال له أن يمكث في المسجد ولو كان جنبا، قال نومه لا يبطل الوضوء، دمه ليس نجسا. هذه من خصائص من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك قالوا وخرج بالمسجد المدارس والربط ومصلى العيد ونحو ذلك. يعني الآن لما قال يحرم دخول المسجد، مع ذلك ما ليس مسجدا لا يحرم دخوله. ما ليس مسجدا لا يحرم على الحائض دخوله. يعني الآن المصلى ما هو المصلى؟ المصلى مش كما يعتقد البعض، الله يقولوا لازم نصلي فيه في الكلية المصلى. المصلى هو الذي يكون في الفضاء، الذي يصلى فيه العيد. النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي العيد في المصلى. ما معنى المصلى؟ هو الفضاء. الفضاء يعني الجبال، كان يصلي هناك، كان المصلى. هذا صلاة العيد. هذا لا تمنع الحائض من دخوله. الحائض تمنع والجنوب من دخول المسجد. الآن هذا الذي في الكلية هل هو مصلى؟ ليس مصلى. هل هو مسجد؟ هل هذا الذي في الكلية هو مسجد؟ حقيقة اعتباره مسجد لابد من توافر شروط معينة حتى تتم مسجديته. لابد من توافر شروط معينة حتى تتم مسجديته. هذا الموجود عندنا هنا ليس مسجدا. لماذا ليس مسجدا؟ أولا لأنه لو كان مسجدا لما جاز عند الشافعية أن يكون فوقه شيء. عند الشافعية ما بصير يكون فوقه شيء حتى تتم مسجديته. لا يجوز أن يكون فوقه شيء. لو كان مسجدا لما جاز أن يكون فوقه شيء حتى لو كان طارئا على أصل البناء عند الشافعية. فهذا ليس مسجدا. صلى على رسول الله. قالوا بالمسجد خرج المدارس والربط ومصلى العيد ونحو ذلك. وبلا عذر خرج ما له عذر. الآن قال يحرم على الحائض والجنب المكث بلا عذر. مع ذلك إذا كانت ضرورة أو عذر أو حاجة لأن يمكث الجنب أو الحائض في المسجد، فلا مانع من أن يمكث الجنب أو الحائض في المسجد لضرورة
لضرورة أو عذر. طب ما هو يعني تصوير أو تمثيل الضرورة أو العذر؟ قالوا مثال ذلك كأن يخاف على نفسه أو يخاف على ماله أو يخاف عدوا أو يخاف لصوصا، فله أن يمكث في المسجد ولو كان جنبا أو أو حائضا. قال وخرج من قوله بلا عذر ما إذا حصل له عذر كأن احتلم في المسجد وتعذر عليه الخروج لإغلاق باب، تعذر عليه الخروج لإغلاق باب أو خوف على نفسه أو عدوه أو منفعة ذلك أو على أو على ماله. إذا يعني كان عذر أو ضرورة لا يمكنه الخروج من المسجد أو اضطر للدخول بالمسجد حتى يحتمي من عدو، فلا مانع من هذه عذر أو ضرورة. قال في هذه الحالة إذا تعذر عليه الخروج، اللي هو مين تعذر عليه؟ الجنوب، لإغلاق باب أو خوف على نفسه أو عضوه أو منفعة ذلك أو على ماله، فلا يحرم عليه المكث، ولكن يجب عليه معاك كما في الروضة أن يتيمم إن وجد غير تراب المسجد، فإن لم يجد غيره لا يجوز له أن يتيمم به، فلو خالف وتيمم به صح تيمم.